غادي نحكي لكم هذه باش تاخذوا نظره على التغذية عند الشعب الجزائري. البارح كنت garde، جاني un papa avec un nourrisson de 7 mois، رضيع تاع 7 شهور، كرشها منتفخه وتبكي بكا. قلعنا un problème chirurgical، donc شنديرو؟ نحوسو على التغذية تاعها. شكلات هادي باش تجي منتفخه كيما هكا؟ قلت لها شكلات. قال لي يا ودي البنت مكراشه، تموت على الماكله. وش عطاتها تاكل؟ قال لي كنا دايرين واحد ال plat تاع الفريت، ضربت الفريت ما شبعتش وقعدت تشوف الحوت، دوقتها لها، عجبها، كلات الحوت. قلت لها مليح، c'est bien، elle mange du poisson. بصح الحوت اللي كلاته كي داير؟ في ال four، فور، ها مدبل، je ne sais pas، شوية زيت الزيتون. كي كلاته؟ قال لي كلاته مقلي في الزيت. رضيع تاع 7 شهور. زيد قول لي شكلات. قال لي ضربت الليموناد، شافتني نشرب في الليموناد قعدت تبكي دا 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 دا، درت لها شوية ليموناد عجبها. à 1h du matin، رضيع ياكل الفريت وياكل الحوت مقلي وياكل الليموناد ويجيك يهبلك على الوحدة تاع الصباح. est-ce que هادو les parents راح عندهم ضمير وعلى بالهم باللي الرضيع الجهاز الهضمي تاعه والجسم تاعه ماشي كيما واحد adulte؟ الرضيع ما يشربش، ما ياكلش سكر، ما ياكلش الملح، ما ياكلش العجاجن بزاف، ما ياكلش ال colorant alimentaire، كاين اللي يطيب بالزعفران، ما ياكلش بزاف صوالح، ماكله تاعه spéciale.